على السلطان. لحظة لحظة لحظة، لا لا، ياسر ياسر ياسر. امشي وسير سلطان يا ودي، هو المعلم. الو الو. اه والسلطان. غريت على السلطان يا ودي. إيه، تبدلت الدنيا. اه. تبدلت خويا. وينك السلطان؟ هاني خويا. امورك طيبة؟ خلينا نعمل اعمل إتلال يا خويا. Visionnage. اه، سنة هذوما واحدين في السقف يظهروا كانهم اه، ريت همك. اه. فهمتني خويا. Surtout. المعلم مسكرين هذاك خاطر الشمس حار. معلم. السلطان خويا، توا باش نرحبوا الوزير. يا دي مزيقة، ما نحبش ندخل تو. كم السيجار ويجي. قول له تكيف هوني normal. كيف هوني؟ ما يصيرش، الدنيا حاليا climatiseur. لا دي شيشو هنا. يشيشوا لهنا ويعملوا حاجات اخرى، يرقدوا لهنا. قولوا ايش حاطط موزيكا japonaise، اعطيني اغنية japonaise. حط له Tokyo Draft، Tokyo Drift ولا شنو قلت، Tokyo Drift. وين دخلوا؟ صبري خويا.お邪魔します。 هب وزير وزير. آه. قولك في الاجواء صبروس ويطلعوا غير شكون خويا، سهلة ما غير من بلي دوروا هذاك الصف الضغط. ضوء هذا. اه، دوروا قربوا للروح. هكا. طلعوا هذا شكون، هاي سبحان الله، طلعوه شكون خويا. تكلم تكلم. اه. تكلم. انا اسمي كوازاكي اما كوازاكي. في تونس نبدلوا الاسم ساعات. فرد صوت ولا إيه؟ صبري ولا عرفوه. يزي يزي بلا. صبري ها، صبري خويا خويا، صبري خويا. واه، صبري خويا. معروف راك، عرفوك اول مرة يشوفوك، تلموا اول مرة في live، تلموا ثلاثة الاخوة مع بعض. اول مرة في اول مرة تصير. اول مرة. مرة في التاريخ. يتلموا ثلاثة الاخوة مع بعضهم خويا، سافرنا. شنو عينا هذا؟ شنو واحد les pompiers مشان قومينا ساي في قال لك البيت. بواب Pro Max Ultra. فما les pompiers واش قاعدين يعملوا؟ هذيكم فرحين بيك هذيك. اه، ذيك معناتها. هذيك معناها مش normal. هكا فلاش فلاش. ليه، اسمع، باش تتمهمش لو تركز مع نركز معاهم. تركز مع الشات تتمهمش. مش تاع توا، هي محل مازال على التركيز. عالم. يا ربي، ايش بيعمل هكا؟ لاباس لاباس، ايش الامور؟ اخوكم صبري عايش في اليابان، Japan، وعندنا هملة بحذاه ان شاء الله فلوجات ودنيا. كلكم اللونيتات، انتم تلبسوا اللونيتات. كلنا هنا. لونيتات هذا. ما بوشي. كانوا نلبسوا لونيت معاه. ما بوشي. شنو ما بوشي؟ ما بوشي معناها ضوء برشا. اه. سامحني، أنا ما عادش نحكي انا عربي شوية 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 عربي، الاكثرية كي شوية anglais شوية عربية. شوي شوي، انت امشي. ياسي انت من امشي. البني بتاعك. يا ولا حويل يا ولا حويل. اه، تخبيت انا خزولي ولا قول. امشي هك. باهي البنك. حكينا على اليابان. اه. ترى. حكينا على اليابان. ما فماش اليابان، يكذبوا عليكم، ما فماش منها اليابان. شنو شنو؟ ما فماش واحد عاملينها بالعني هذيك. بليار. VR VR. واسمع، توا فما عزيز، عرفت عزيز؟ اي. عزيز راه هبلني، نبدا قاعدين هنا في ال live تفرجوا في اي موضوع، نبداو نتفرج يا يا. يا. كل شيء يا. كل شيء يا. تقول له السلام يقول لي هي. استنى استنى، ال compliance rule عادي نقول الزبي هنا. عادي. هي ما كيما أما ما نقولوا تنزلش عليها برشا. مش بتاع وقت اللي تزرف معناها وقت اللي تبدا مش لازمه، مش لازمه، مش لازمه، فهمت؟ مثلا تحكي على موضوع صحي وتحكي على الجهاز تقول زبي عادي معناها. لا، هذيك عادي. ما ال rules. اما هكا بتاعك زايد لي، فهمت؟ فهمتك. يلزمها في ما فما بلاصتها. حتى كلمة اخرى تعبر عن الموقف هذاك، فهمت؟ فسر، ما نحبش نزلحها. ما هو هي تبدلت ال rules بشوي بشوي. صحيح. وانا كنا خاطر نحكي نسلك. في مواضيع قديم، انا قديم في ال live انا. طبعاً. نجي مريرة بعد قداش ما متبع ال rules كل. Admin ساعة هنا، modérateur انا هنا. Modérateur. فهمتني؟ كانت freestyle، فهمتني؟ فهمتك. من بعد بدات الجموعة هكاك اللي احنا نحب تكبر، بدات عائلية ولات لكن مراهقة شوية. مراهقه، عائليه، كذا. قبل كانت تقول قاعدة في الحومه. قبل تقول على حجره و قاعده، فهمت، اربع يشورات. صحيح، فما تقولها في البيت وحدها، فهمت؟ توا الكلمة لازمها، فهمتني، زايده، يلزمها ما تكونش زايده، فهمت؟ لازمها الكلمة الناقصة في الجملة هذيك. توا كي surtout تعمل هكا كيما في الفيفا. حمرا. حمرا، هذيك حمرا. مثلا. حمرا حمرا. لا، عندنا فاز اخرى، احنا عندنا فاز اخرى، هاي. ليه معاك؟ هاي عندنا اخير احنا نعملوا. ونرجعوا كي نحكيو. هذاك الموضوع هذاك اللي حكيته لك راه مش رسمي. وكا والسنة تبدلت عملنا ولا السنة معنا sponsorات، صح؟ اي، لا لا، انا حسيته تهذب ال live، فهمت؟ اما قعد بعد ما ساعة ما ساعتين. فهمت. فهمت. اما مش بالكلمة معناتها. شفت انا ال live من الجابون direct. بلا. والله انت حاضر تفرجت فيه. كيس اسمه بحذاكم يسكن في الجابون؟ حطيته عندي projecteur. PewDiePie يسكن في الجابون، في بالي فيه. شو اسمه مستر، شو اسمه مونستر، مستر بيست. مستر بيست. جا للجابون زاد هيك هاو برجولي. PewDiePie، مستر بيست لازم نقول شو يا خويا، شفت كي تجيب خلاص هكا. شنو هي؟ قال لي PewDiePie جا للجابون، مستر بيست. غادي، مستر بيست. هكا هاو قال لي. الثالث باش يكون جوبا. ما تجيش. قال لي لا هيك زيزو نسيناه في وسط ليك. نشرب في الجو. صبر اشتغل. صبري اش تخدم، رد بالك تقول لهم اش تخدم. كان نقول لازم نقصوا الميكرو باش نقول لهم باش نخدم. مريكل، c'est bon، هاكا جاوب. C'est bon، فهم اللعبة فيه. ان شاء الله بالهنا، ميرسي خويا، merci merci. السلطان. Merci beaucoup. السلطان، جمعة السلطان، شكون الوزير نتاعك؟ الوزير راهو. وزوز وزراء. وزير، هذا وزير النقل وهذا وزير الصحة. هذا وزير النقل. هذا وزير النقل. هذا وزير سفير. هذا سفير هذا. جديد هذا في العرسات، مع هذا اول مرة باش يعملوا في عرس وزير وباش يعملوا سفير. تاع العلاقات الخارجية وكذا. سفير هذا. هذا نقل و والارشاد. صحيت، ولا المواصلات. تنسيق. كل شيء، فهمتني؟ لجنة تنسيق. لجنة التنسيق. وانا شنو باش تحطني وزير؟ وزير الاتصالات. حلوة. وزير تكنولوجيا. المالية هذا. وزارة المالية. حلوة. وزارة المالية بالرسم. حلوة. صندوق النقد. صندوق النقد الدولي. يا لهوي، زوز اخوات، زيزو صفوان، شكون اكبر، صفوان ولا صبري؟ طلع. ولا انا. انا عمري 17، معناها انا اصغر واحد فيهم الثلاثه. 17 بعد قدير. بعد 85. غير فاخر وبرا. فاخر. فاخر. بلغ على بكري. صبري ظاهر، قالوا صبري ياكل. قد بيناتهم يا اخي، شنو بيناتكم برشا؟ قد بيناتنا، انا وصبري قداش بيناتنا ترى؟ اسمعني ساعة، انا باش نقعد نقرا لو عندي ADHD باش نقعد. تي نقرا. المشكلة. ما عادش نجم أنا. قداش بيناتنا؟ 5 سنين. لا لا. فما واحد جابها. فما واحد جابها صحيحه، فما واحد. رامي جابها صحيحه. فما واحد جابها صحيحه. فما 4 سنين. 3. يا فما بداو الثلاثه. اللي جابوها صحيحه 3 خويا. معناتها بيناتكم قد بيناتكم؟ بيناتنا 3 سنين. 3، شو في بالي عام. بيناتنا بالضبط 3 سنين و3 ايام. سنين بيناتنا. 3 سنين و3 ايام. و4 ايام. 3 ما بين النهارات اللي ما بيناتهم هم ال 15. هذاك 19. Jour férié. 15، 19، فما 16، 17، 18 بيناتنا. هذيك خاطر سنة كبيسه. سنة كبيسه. سنة حبيسة. انا وقتها نهار سبت مع 3 تاع العشاء. وانا نهار جمعه، والله ما 3 تاع العشاء. اي. والله. اي والله العظيم. علاه يا اخي؟ والله. انا سبت، انا جيت بتاع كذا. الوالدة ما تولد كانوا مع 3 تاع العشاء. اي، سبت الجمعه. سبحان الله. Week-end. وزيزو وقت. زيزو نهار أحد. انا. نهار حد بين حد والله نهار حد. سبت. سبت أنت. زيزو نهارتها مات نجيب الخطاب. الله يرحمه. نهار اللي مات نجيب الخطاب. تعرفوا شكون نجيب خطاب؟ معلق. نجيب الخطاب كان شو هو نتاع اسمه التلفزة. هذاك بتاع اللي مسمين ما استاد تطاوين بس إيه، ملعب نجيب الخطاب. في بلاصة قبل هلا الركبي وكل شيء. كان نجيب ما الخطاب. علقش قبل وعملش يعلق اللي يعيط يلي كعبي هذاك. لك يا عم. كعبي بالراس. قذفها. عيط إيه مرة سب. تعيط اما تقلق شوية خاطر الميكرو سب ريفلكتي. مرة في هو مش هو. لا، هذاك بوغنيم. بوغنيم سب. بوغنيم اي وقت. فما واحد سب معلق سب. بوغنيم اي. الزح سبقني فيها. أي. قالوا كيفاه؟ قالوا شو عندك نكرة. وضرب جزاء وشاط زكومه في السماء. وقتها علق على ال club. قول والله قول ضربة جزاء. normal وقتها ما اسمع ما سمعوش برشا راديو مش فيسبوك فهمتني. عاود هنا اش قالوا؟ وشاط زكومه في السماء شاط زكو صبري البوهالي ذولي وقتها بتاع ال club هي. وهو يحب ال club على الاخر. مكرز معناها. كرز. لا لا لا. فما معلق اش قالوا جيب كعبه بير. اه هيك. قبل طرح المستير. كان بردت معناها. هيك. شكيب الخويلدي. شكيب الخويلدي. تشكيله قالوا. من بعد قالوا له شنو هي بيره؟ قال لهم عندي كلاويه. sans alcool. sans alcool بيرة sans alcool بابا يشربها. ليه يا ماما؟ ليش يا بابا؟ تيجي على اليمين. موقوبة مغطي خاطر ما يسالش. لا لا لا. ما نحبش خويا ما يسالش نقعد بحذاك. اسمع قوم صبري لا انت وزيز دزوا طيب. نوخروه معناها. دزوا على اليسار دزوا على اليسار. صاحبي. vas-y. هكا هكا. هاي باهي هاي excellent باهي. كل واحد شد بلاصته. يعصرني. هات سيجارة هات سيجارة. يعطيه الشيشة مش سيجارة. لا ما هاي تو احكي لنا على اجواء العرس صاحبي. انا فرحان اللي اول مرة باش يعرس واحد منا فينا ومعناتها معناتها عرس قريب. صاحب محنة. صاحب محنة معناتها نحسه ولد رابتيت عرفت. إيه، لا باهي العرس مازال تو هو البارح بدات التحضيرات الاحتفالات. تحضيرات خويا برجولية جوج ما جوج ما والله جوج مش ساهل ها والله ما يساهل جوج ما منه. interview مع مواطن تونسي باش يعرس تحسوا حاله مش ساهل. ما لا مازالوا شباب صغار تاع مازال ما تعرسوش تو مازال والله. صعيب على اليوم. لا مازال بعد شوف فوت ال 30 35 فوت 35 وبعد عرس. ال 40 فرد 40 message حتى 40 عاد. دخلت مازلت شيء. تيكا وخويا ان شاء الله بالبركة. عندنا في région. فما خويا فما بومباستك بومباستك. لا فما قاعدة فهمتني قاعدة. نحضر روحي نقول باش طلع على دار. اي يقول باش عندي قضية. ال PC صحيح. عندي قضية وقت فهمت تنقل لك التوقيت والمكان. ليه عادي تنقل لهم يا خويا عجبكش عرس صفوان. سهريه عندي. معناتها انا عمل معاك interview في سهريه بالتليفون وناس. لا يا خويا كلمات خفيفة فهمتني. اليوم فما قاعدة عائلية العائلة فهمتني. اليوم لازم نجي اليوم عائلية خويا. والله sinon عملت فيه تغش. اليوم نطل كطلع عائلية اليوم الخالات. غدوه كتبان زداد. غدوه كتبان زداد. غدوه كتبان زداد. ما غير ما نجيب كتبان زداد. ليش مرحبا يجيب جبه يجيب جبه ويجي فهمتني. غدوه الصناعة التقليدية. لا ما يجيش كيما تحب كنت. وين وقتها؟ لحظة. لا مانيش ما عنديش 10000 كرسي. والله استر ربي وين وقتها؟ في استاد رادس. في استاد رادس 8 بتاع الليل. يا زيز فادك ما فماش من الحكاية بتاع استاد رادس 8 بتاع الليل. الولاد في قبة نحاس. قبة رصاص. قبة رصاص. قبة المنزل. قبة المنزل. هزنا معاك. يكذبوا عليكم. تنهز. قبة رادس. تنهزكم خويا معايا وتجاوكم بيه خويا. يا ريال عرس عمرها ما صارت. فماش عشية. عشية؟ والله فما عشية. كونيتشيوا قال لي جينكي ديسكا ويحكي معي بالجابوني. عشوات استفزوا. كتبها بالكانجي شفتها. تقرا انت جابوني. كونيتشيوا جينكي ديسكا. ميتشا جينكي دايو. 日本語喋れる？ يا ودي شبيه؟ عادي. لاحظ تسلم. علاش؟ لا راجل بالك من جابوني يا معلم الواحدة. قلت له تو انت. قلت له مريقل، قال لي ça va لاباس عليك، هذيك هي بالجابون. قال لك على السلامة. مريقل كيفاه مريقل؟ جانكي ديس. بردو live جابوني. هذيك stream بالجابوني، اول تونسي ي stream بالجابوني، مش عارف. こんにちは、お元気ですか؟ بالجابوني نعرف نقول كان كلام زايد خاطر. فماش كلام زايد، هما الجابون ما عندهمش. كلام زايد. هذه اول حاجة في الجابون، فماش كلام زايد. يا ربي اعطينا دقيقة كلام بالجابون. تصير مشاكل مع الواحد، مع السفير بتاع الجابون. فما كلمة زايدة بالجابون؟ مش كلمة زايدة. ايش زايد؟ خراء معناتها كيكة ولا يسميوا الاعضاء التناسلية معناتها بتاعهم. ما هيش زايدة. ما هيش زايدة، معناتها تسميها في اطار طبي معناتها. بالله اعطينا جملة باهيه بالجابون. اعطيني الشبيبة العجيبة الكلوشارات في كل قارات بالجابون. صحيح. الكلوشارات في كل قارات. الشبيبة العجيبة. باهي باهي، باش نعطيك بالكلمة ومن بعد تركبهم لك. باهي. الكلوشارات normalement تنجم تترجمها، وكان فما شكون يفهم معايا غاديك. كيزو كيزو كلوشارات كيزو. احنا في جابون واحد clochard كيزو. كيزو كيزو معناها كيزو كيزو في كل قارات. どこでもいるキズ. どこでもいるキズ. اش معناتها؟ موجود الكلوشارات في الاماكن الكل، معناها في كل القارات. どこでも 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 いる どこでもいるイゾ كيزو. كيزو どこでもキルイズ. نحس بروحي برقي واسكوت. والشبيبه. يلا كل شيء. الشبيبة وكايمو. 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 وكايمو دوكو بيزو بيزو. بيزو زيزو زيزو شنو هي بالجابون؟ استفزوا استفزوا. ما نجمش نجاوب من الكلام زايد. قالك غص. برازا قال لي سلم علي، معناها قال لي انت خويا، قال لي これから これからの人生 مانيش. والله ما ولا كيف يكتبوهم هذوك. هذاك عندهم ひらがな カタカナ وكانجي، ونحس فيه ولا واحد برنامج وثائقي. يجاوب بالله يجاوب. برازا يا همني ありがとう. يا هم هاي هاي عاد بعد دورو كاراتيه في وسط الكلام، فما واحد قال تحسه يحشي فيه. السيد 15 سنة فيه سكخن. تو قد عندك في الجابون؟ 12 12. باردين شوية والله، نستنى فيهم شي يبردوا. هذوما تفدلك ميغالو لو شيخ. تشبيك له 12 24 العدد هذيك. تعطيه 6 12 24 يردها تفدليك نتاع بيره. لا لا لا. زعيبات. زعيبات كعيبات يا ولا. اي والجابون معناتها كيفاش تعديو نهاركم غادي معناتها؟ بالنسبة اعطيني نهار واحد جابوني نحب نعرف. تو par exemple زيزو الفيق يمشي لبيلا فيستا قرا قرار. لا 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 لا، نفيق نغسل وجهي نعمل petit déj صحي كله كربوهيدرات وكله نشاط وحيوي، نهبط نترين ندز يا poitrine يا كتاف. يا حسرة على version زيزو القديم اللي ما تعرفهاش. تبدلنا ها؟ كلها ولات. حكينا على يوم ياباني. يوم ياباني. يوم ياباني. ça dépend انت شنو تعمل غاديك. تو هما حكينا ياباني ياباني شعبي. ياباني عادي. ياباني عادي. ياباني ياباني. ياباني ياباني. باهي. ياباني ياباني يقوم في الصباح يلبس كرافات واحد ياباني الاكثرية معناها يخدموا salaryman، الاكثرية اكثريتهم يخدموا salaryman، salaryman معناها موظف. يقوم خويا يلبس يطلع في المترو تخش عليه في حكه سردينه، يدخل البيرو يعدي 8 سوايع يروح يعمل كعبتين، تقول بيرة ما يصيرش، يعمل كعبتين بيرة. عملنا له briefing، عملنا له briefing. ما نعرفش ال rules، ما صححتش انا راه على agreement واحد، راه رد بالك هكا يكمل يمشي يعمل كعبات يروح في الدار يرقد. يرقد يعاود يقوم في الصباح. عندي مولاي يرقد. يخاف من عارفه برشا. ما يخافوش من عارفه، مش يخاف يعبدوا معناها يعبد عارفه. مش يعبد عارفه، عندهم l'hiérarchie قوية برشا، معناها اللي فايتك في الخدمة هذاك تعيط له 先輩. 先輩 اي حاجة يقولها لك لازمك ديما تسمع، حتى كانك باش تعملها تقول له اي. 先輩. خدمت معاهم 10 سنين انا في شركة، ومن بعد قلبت على روحي نحب قاعد نحل ال projet بتاعي من قبل ياسر، ومازال ال projet ما كملش، هذاك علاش ما نجمش نحكي عليه. يكمل ال projet نجيك صاحبي. يجي انا والكوبا نطلعوا الو الو. والله في الجابون صاحبي. projet صغير. فلوجات في الجابون. والله هبلة bro. واي واحد من الشباب عنده discount. bien sûr bien sûr، هذا بالطبيعة باش نعمل باش sponsoring انا. scoop partenariat. وين البلاصة؟ نجم تعطينا وين البلاصة؟ انا في اوساكا. البلاصة جابون. لا تلقى شكون راه من اوساكا. والله فما. نعرفهم كل اللي في اوساكا ما نجاوب. ممكن راه فما شكون ما تعرفش عليهم. قد من تونسي في اوساكا؟ في Japon كل فما presque 900 جابوني، انا 9 هو 220 مليون تونسي. يحشي فيه، يحشي في فيه. ال Japon كل فما presque 900 تونسي في ال Japon كل. فما في اوساكا حكاية 200 300 هكاك، الاكثريتهم في طوكيو هم. وبيها العيشة في اوساكا؟ والله مش انا على الاخر. انت كيف نهارك تو نهارك؟ أنا شخصياً. سكر الميكرو. بيعطينا لا. نهار. لا ولا لا، نقوم في الصباح عادي على الاخر. وقتها الصباح؟ Dernièrement ال6 اشهر هذوما بخلي على الاخر، نقوم حكاية ال 11 تاع الصباح هكاك. بخلي على الاخر. نحل ال projecteur. مالك باش يتسمع. صحيحة اللي يحكيو فيها، يقول لك يقوم نص نهار يدفنوه ولا شنو، يقوم نص نهار. اساطير. عرفت؟ هذاك عليه نقوم ل 11 معناها. مش يخلط عليهم. نقوم ل 11. هما يجيبوا باش يدفنوا يقولوا لي حي. كرزوا يرجعوا خذوا. هيك هاو كل شيء موجود قدامك، كل شيء محلول. الحاجة الباهيه اللي نحبها انا، علاش انا اخترت Japon حسب رايي؟ بالرسمي علاش عشت في ال Japon؟ علاش ال Japon؟ مش ال Japon كا اي بلاد في اسيا كنت نجم نعيش فيها. كل شيء محلول 24 24، كل شيء 24. ينجم صفوان يقول لك حتى في دبي. ولا عم معناتها شريف. اي مش كل شيء، كل شيء. والله والله والله. فاهمك فاهمك. كل شيء كل شيء. تحب تسهر مع 3 تاع القايله، تحب تسهر مع 3 تاع القايله، تحب ما نعرفش انا تمشي تعمل تقضي. marche ماضي ساعة بتاع الليل، تمشي تعمل marche ماضي ساعة بتاع الليل، تحب تقضي صحيح. تقضي، تقضي. أيوة. تقضي 5 الصباح. ها؟ غاديك ال Uber Eats يجيب لك معناها تحب عليه. بيعطينا احسن حاجه، هذه احسن حاجة في ال Japon. عندي انا personnellement، والعباد ياسر متربين والدنيا ياسر نظيفه. فما عالم مشاكل. اي ساعات فما. كيف مشاكل نتاعهم؟ فما يعيط. كي نمشي انا نقول عليه. تعمل عركه. إيه، ديما نلقاهم. فما. هكا. مش يتعاركوا، يرعشوا بعضهم هكا تتفضل. بالله؟ اي بالكلام معناتها، فهمت؟ مش ضرب؟ لا لا. ليه تي خنانوات تصور انا النوات عندهم الياكوزا. ما يضربوش. الياكوزا ما خ... اي حتى الياكوزا ما يضربوش، معناتها باش يجي يضرب مش عركة اللي هكا الياكوزا متربين على الاخر. Scoop هذا. والله والله الياكوزا عرفت متربين على الآخر. تحسوا كان جينا في تلفزه. لا لا والله لا. صبري باوي. يخرجوها وحدها. Titre carton الياكوزا متربين على الآخر. متربين على الاخر، ما يدخلوش في امور العباد في بعضهم، الله اعلم هذاك امورهم في بعضهم، ما العباد متربين على الاخر. ريت انت تلكش معاه وكل شيء تحب تعمل معاه عركه، علاش؟ خاطر ما يحبوش يدخلوا يعملوا مشاكل مع العباد مع الشعب. باش ما تدخلش فيها امور امنية وكل شيء، فهمت؟ ولا لا ولا لا. إي والله. لا وتاع قديم النهار كان باش نجي نعمل ماشية لل Japon، حب ندور فيها نعمل فلوجات زبابر مادام يجي تجي. باهي. تاع قديم النهار كلها. كلها في بعضها جمعتين. شنو هي اوساكا كاو؟ لا مش اوساكا كاو، اللي هو يحكي كلها في كلها. اوساكا عليه. يمشي يعمل 4 ايام في طوكيو، كان يحب يطلع لهوكايدو، هوكايدو زاد مزيانه. فيها اوكي. هوكايدو جبولات و ski ومزيانه مزيانه على الآخر. وسكي؟ سكي. آه. لا لا ويسكي موجود. وسكي. ويسكي موجود في ال corner بتاع داري انا اللوطه هذاك، موجود في البلايص كل 24 24 24، كل شيء موجود، كل شيء موجود 24 24. Ski واحد وكل شيء و nature على الاخر مزيانه، جبولات ودنيا مزيانه على الاخر. عندك اوكيناوا في ال sud كيما جربه في تونس، برسمي ديما ديما واحد الصيف وكل شيء. حسيت باش يضحك. تمشي كانساي، تمشي كيوتو. ضحك. كي تجي تقول لك اما هذيك يا جماعتين باهي. كيوتو، تمشي لنارا، تمشي كيوتو. نارا فيها برشا برشا حاجات. في 4 ايام طوكيو، نهارين نارا. صحيح، لا لا نهار. لا، نهار. صبحية. نهارين كيوتو يلزمها نهارين اقل حاجه. نارا صبحية. هذوما 6 ايام. نهارين زاد وجربه كيف. غادي. نارا وكيوتو. جربه بتاع 10 أيام. شيء بتاع بالرسمي 3 ايام على الاقل تمشي عادي فيها نهارين. وجامبا اوساكا. اوساكا 4 ايام كيما طوكيو. بالطبع. مع جمعتين جمعتين هذوك جمعتين. زيزو زابور. مشيت لل Japon؟ مشيت برشا. مشيت. ومشيت اكثر مرة. اكثر من مرة. هيروشيما إيه، ناغاساكي. ما حلاش باين Japon. حتى هيروشيما Japon ناغاساكي خير من مزيان. دبي على فكرة. كيفاش؟ الحقيقة انا قبل كنت نمشي دبي خير احسن بلاد. ايش رايك صفوان؟ الحقيقة Japon خير. ارض ربي كلها باهيه، خير في شنو انت وتوجهاتك؟ قول بابا. توجهاتك انت شنو تحب معناتها؟ Ça va نعدي لي باكو. انت تنجمش تقول معناتها كل واحد وشنو كل ارض باش تتميز. مثلا واحد مثلا. عنده هكا فهمتني، يقول لك لاس فيغاس احسن بلاصة في العالم. واحد يحب يرتاح مخه يقول لك مثلا سويسرا احسن بلاصة في العالم. واحد مثلا يحب البحر يقول لك ما هيركل. موريشيوس مثلا احسن بلاصة، فهمت؟ كل بلاصة. كل انت وال mood انت وال انت والعبد شنو هو؟ هادي هذه هادي. تو السؤال ديما يجيني تو انا نخدم، شنو هي احسن بلاد في العالم؟ ما ما فهمناش. فهمني انت واش تحب خويا، انت فهمت؟ توجهات. انت واش تحب، فهمت؟ احسن في شنو؟ قل لي احسن في شنو تو نعطيك، فهمت؟ الجابون احسن بلاد في شنو؟ قال كل شيء محلول 24 ساعة، ما حسيتش. ما قنعكش. ما قنعنيش. مش مقنع. ما قاعد قنعتني. نستنصر في روحي انا. ليه؟ فاهمك، انا فاهمك، اما كل شيء نحب حاجة ما اقوى معناها، ما فماش détail اخر بخلاف كل شيء موجود 24 ساعة. برجلية نظيفة وآمنة على الآخر. هاي هكا نظيفة نسمع. نظيفة على الآخر وآمنة، آمنة برشا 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 زاد. هما déjà يخافوا منا احنا، يعيطونا gaijin. سامحني، نجم نعطي وأنت وفي زي برشا عشان هنا. انت gaijin، شنو هو الرسم؟ gaijin. gaijin معناها gaijin. gaijin معناها واحد gaijin. عندنا الكلمة قاوري، قاوري هي بيدها نفس الكلمة، قاوري قاوري يخافوا منهم. يقول لك قور هذوما. ايوه، فيهاش هنوده ما. فيها العباد الكل، اما bien sûr مش هنوده كيما في دبي. لا، كيما في البلايص كلها، ما نسبة صغيرة من العباد الكل، من les populations الكل موجودين. عندهم برشا امريكان، عندهم برشا British، عندي برشا صحابي من فرنسا زاد يعيشوا غاديك في اوساكا. sinon مزيانة. sinon نحس في روحي في برنامج ثقافي تو قاعد. إيه، هو ال live يعجبك فيه يتبدل. live اسمه ثقفني ومتعني. ال live يتبدل thème. برنامج ثقافي قال. يبيع عندي سؤال بالرسمي حير البشرية والعلماء. تو واحد كده كيفاش تفرق الزبي بيناتهم انا؟ سي شنو شبابنا كيف ولا ما بين الكريوه وشبابنا لا لا لا، فيهم هما قال وحتى لك في بعضهم. يا اخي هما بيدهم ما يفرقوش. نحكي لك حكاية مرة، هما بيدهم ما يفرقوش ما بيناتنا. راهو باش نحكي لك حكاية مرة خويا مشيت وحدي، هذايا ممكن 10 سنين التالي، مشينا الجموع كل فهمتني، ماشيين نسهروا في boîte هكا، واحنا جينا داخلين ومعنا طفل ما شبهليش جملة. تو نقول لك شكون، ها تو نقول لك ما يشبهليش جملة فهمتني، ما يشبه لي شوية. جملة شوية، جملة ليه، جملة. فما شوية. ايه ما انت توا انا انت إليك توا أنا عرفتكم sécurité الزوز في جملة. ال boîte ليه، ليه. ونجيك انا ويجيك هو، فرق ما بيناتنا هاي هكا. باس. هو جاي نسى ال ID نتاعو فهمتني، قلنا باش نرجعوا توا خويا لوين احنا ساكنين باش نجيب ال ID وكل شيء. قلت له لحظة اخويا تو نقعد ربع ساعة، جينا في الدورة فهمت، خذينا شوية كذا وشيء فهمت؟ وقعدنا نستنى. عملت كي جبت مديت له ال permis، قلت له انت ادخل ال permis بتاعي وانا بطاقة تعريف بتاعي، وصلنا قدام الباب عملت كي مديت خزر شيء، قال لي ادخل، جاي ياخذ permis خزر قال له مريقل. قداش ما يفرقوش ما بيناتنا اي فهمت؟ بالرسمي هذا فما مع شبابنا قالوا لنا والله ما يفرقوش ما بيناتنا. كلكم انا نفس ساعات الوجه. نبدا نخدم معاهم يبداو يحكيوا معايا يسخيلوني انا المصري الاخر فهمت والله. ما لا لا ما لا لا، وكيف يفرقوا كما قال زيزو بين الكريوه والشبابنا؟ هذيك فيها هذيك فرق ما بيناتهم مثلا في اللبسه، في الوجه، ال forme تاع الوجه فهمتني، كيفاش عامل شعره، كيفاش لابس، كيفاش يتصرف. زايد. فهمتني، كيفاش هكا يمشي، كيفاش يسلم، هذيك الفرق ما بيناتهم. شناوة اللي اكثر شناوة هكا صفر هكا ومصري. agité فهمتني. الكوريين كما نقولوا مرايقين. مرايقين. تلاين بتاع كانهم ياسر. كما في العالم كل فما جماعة تلقاهم مرايقين اكثر من الاخرين، كما ما بين العرب مثلا اللبنانيين، باهي. في l'Europe مثلا تلاقي مرايقين تلقاهم كل في اسيا الكوريين يلبسوا مليح وعينهم صحيحه. الكوريين ها؟ الكوريين هكاك اللي عينه صحيحه، ما يبداش هكاك اللي تحسه متربي ياسر، تحسه كوري هكاك، هي الكلمة بالكلمة فهمتني. في l'Afrique مثلا فما نيجيريين هكاك، في l'Amérique du Sud تلقى البرازيليين فهمت، في كل قارة هكاك فما جماعة. الكوريين سيدك هما زعما اللي الرياقه بتاع هذا حسب ما قالها لي هو زاد راهو يا ودي هذا يا اخي من الكلام الزايد كان زبزبت خير، انت ترجع تزبزب خير هذه يزي. وليه يتقرع ويغسل لي عمل لي هيك تعال تقرع. يزي. ملا صبري بيه سامحني. والله كان زبزب خير. كان لك خير. تو برسمي يسلموا هكا كنا على بعض. لا مش باليدين، بالراس. باليدين في تايلاند هذيك. تايلاند هذاك. اي والله. بالراس. مرة هنا وقت ابو جادي تتفكر مشيت الجابون عامل تصويره هكا، قال لي نحي يا ودي تايلاند هذيك، فهمت؟ ايوه هكا، هذا شنو يعملوا هكا. هذيك فما بالله هكا. من والله ما فما هكا يا فماش كي فما والله فما. هذيك كي يتعاركوا هما مش معناها في الدوشو معناها. في الدوش. تعال. يقولوا انت. هكاك يا نصير حتى الاخر يعمل له هكا. ما يستعملوش يديهم. فماش يعني تفضل ماسك الهزاز. يعملوا هكا. تاعنا احنا هكا. شنو هكا؟ ما انت حتى كي مشى روسي معك عركة يشاورك. حاضر ولا كان الاخر عملوا هكا حاضرين. كان الاخر عملوا هكا حاضرين. c'est bon هاي. ويبداو 3 2 1 fight. تيكيت تولي دم يخرج. ايه بقى. الحاكم ما يشدهمش يعمل لهم هكا. لا بالرسمي. حتى الحاكم مشي يعمل لهم هكا. ما يستعملوش يديهم برشا. ما يستعملوش. بالحق انت déjà تحكي بيديك برشا يخافوا منك. والله صحيح ولا لكن غلط. لا ما احنا نحكيو برشا. نحكيو برشا بيدينا يخافوا منك يعملوا كيف. ما يستعملوش يدي يحكيها كيف يدي اللوطه. كان احنا فهمتك ولا دور معاه على اليمين. وساعات يبدا قاعد معك واحد ويمرجك وانت تلف تغزل غاديك تغزل غاديك كيف فهمت؟ تعملها في الجابون هذيك. عركة عندهم. تمس لي في وجهي معناتها هذه حاجة مقدسة. اوه نسيت ما يعيطوش. كان يسكروا ويغنيوا بالكويت. اوه يخمجوا. انا حق مرة في الجابون، مرتين في الجابون، شفت حاجتين ما يتشافوش ديما. شفت واحد كلي بال costume وقتها مسكين راقد ميت بالشرب في قاعة كي فهمتني، بجنبه ال sac نتاعو بتاع الخدمة. موظف تعدى بعد موظف راقد عامل هكاك وهذاك ويقوم ويمشي يخدم هكاك. اي من البلعه. ومرة واحد شفته يبول تحت الحيط بالرسم. لحظة اخبار حصري يحط. انا مرة قلت لك سي بس لبنان يا صبري حقائق على اليابان. ريت واحد ياباني يبول في الشارع. داكشي مش ياباني صيني. لا ياباني ظاهر يخدم خاطر غادي لابس. حتى يبول بال costume. اي بعد الخدمة كلهم يمشيو فيها سلسلة ال costume ينجم يبول. انا علمت توريني ياسر. انا علمت خير من فاصل السلسلة. لا فاصل اللي يبولوا في الشارع. السلسلة هو جاب 12 سنة التالية. هو جاب دخل القهوة عرفت البول كي جاب. اول واحد جبت البوله الجابون. جاني قال لي こんにちは، قلت له こんにちは، قال لي خويا です قلت له قال لي تواليت وين؟ قلت له ليه راه تنجم تبول في الشارع. اوه بدا يبول. فرح في باله هو متطور اليابان تبصر بالبوله في الشارع. اول بوله وين صارت وقت؟ اول بوله عندهم حومه غادي كيما باب الزيراء في يعيطوا لها بابو زيراء. بابو زيراء. هذا ما يقولوش فيها العباد نظيفة يا الحومه. هذا جاني طفل نعرفه صاحبي كوازاكي. كوازاكي جاني قال لي صبري سام. قلت له تفضل اخويا. اوه يعمل لي فهمت انا باللي geste. اوه عارفك تونسي بدا toilette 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 هكا تواليت. قلت له شوف حيط بالجابوني مانيش نقعد نحكي. احكي لنا حيط شنو هي حيط؟ 壁 壁. قلت له شوف 壁 حل السلسلة وجرب. قلت له يعملها كيما التواليت. يبول بالجابوني شنو؟ يبول おしっこ. おしっこ おしっこ おしっこ. عند سوريا. ايش حومتي هذيك واحد. عند سوريا حومتي هذيك. بالحق البنات في ساريك يحبوا business والولاد يعملوا لهم فازة. اي يشريوا لك شرب. بالرسمي يشريوا لك شرب. يعرف ما نعرفش انا خويا هو يعرف. قال انت متعدي يعملوا هكا يهزوا يديهم لفوق. ليه هذيك ليه سايب علينا مش ندخلوا في بيعات اخرى. هي شنو هذيك مش معناها كي ايه هذيك معاونة ما صارت لي الحق. هذه راجل سلطان هذه عرس الشمال. فهمت شنو وين صارت لك انت؟ مش في الجابون. حكاوا لي عليها. يا زين ولا حكاوا لي عليها في اوساكا. بنات في سهريك يعجبهم طفل مثلا، هو يبدا متعدي وما يسلموا عليه. مغرفه. يسلموا عليه. لوش. صحيح. est-ce que صحيحه ولا لا غلط؟ صبري نسالوا اه الصبري. عاد تسال فيا أنا. شنو هي الحكاية؟ قال لك قول ضايع كان يقرا في الشات. ما نجمش نسمي نقعد يا ولدي ما نقرأ. تقعدش تقرا. وذاك اللي يضحك بالشليقه مقبل هو يضحك هذاك مش حقش. نساهل اسمع، قال لك طفله في boîte ولا في اي بلاصة في boîte هذيك تاريخ مقتضى يعجبها طفل باش توري لي يعجبها، قال لك تعمل له عالشملق. فهمت؟ لا مش بيديهم. عندهم غرفة يحوسوا. اكل العصيه اللي ياكلوا بيها. غرفة تاع dessert هذيك. مغرفه مغرفه. غرفة ما تحبش خاطر بعد تغسل بيديها. امور نظافة ما يلعبوش. وليك يعجبوها ثلاثة فرد سهره منين كتبتهم. تبدا بثلاثة مغارف تحوس. وليه كنا نستناو فيه باش يجاوبنا. في بالي بالرسمي انا. الولاد اللي بمغرفه. إيه لا تخيل بيديهم لا ما يعني اللي صارت له قال لي بيديا بيديهم. قاعد طفله. نسيت مغرفة. نسيت مغرفة. هي بالحق كي الطفلة تضرب فيك في الجابون في ساعة تاخذ لك شرب. تنجم تاخذ لك drink معناها. اي ولا تجي كيما في بلايص كل تجي تشطح بحذاك زعما كي تبدا تطرش فيه. هكاك. هذيك هي مش نفس ماهمش مطلعين، اي نفس الحكاية. اغرب حاجة ريتها في الجابون. برشا حاجات. هي تي. لازمني نعمل top 10 فيسع في راسي فيسع استنى نخرج top 3 من هكا ال top هو. 10 ومن ال top 3 لازمني نخرج numéro 1 استنى. خرك live مجنون. على غفلة. على غفلة دخلوا. قاعدين نحكيو برشا نكسروا هذاك هو شي يحبوا. اسمعني، اغرب حاجة صارت لي في الجابون. اوه مالين هذيك أوه. اوه اوه أوه. سو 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 سو. اوه لا هذيك. هذيك ما تقالش. اوه لا. اي هذيك ما تقالش. اغرب حاجة. أوه، لا هذيك منيك. اللي من بعد فينا حاجة vas-y تضحك. vas-y نمشيو. نمشيو. نحكيو على الرواية. خليني نتفكر، استنى نتفكر. انت صافي شنو هي احسن؟ انا مانيش من الجابون. انا انا نعرف ماك مشيت برشا زاد. اغرب حاجة قلت لك اللي بول يبول والاخر كل احسن حاجة صارت لك نتاع فرحت بها ولا ريت الجابون. حاجة مش normal معناها كابهرتك ولا ابهرتني خويا قداش العباد بالرسمي معناتها يجيو يقدموا لك service من غير ما تطلب منه. مرة انا واقف قدام مطار باش ناخذ بوس ونجبد في الفلوس انا وهالهور وقتها فهمتني، مشينا للجابون وقتها باش نجبد فلوس، انا نحط في الكارت باش نقص تذكره سامحني، انا نحط في الكارت ما خدمتش، وانا بديت انا وهالهور بدينا ما خدمتش وبدا في الجابون. تشوف فينا واحدة كيكة واقفة بجنبنا فهمتني، يا اخي تخيل ما عندناش فلوس، يا اخي عملت هكا جبت فلوس عملنا باش نحط لكم عاد باش تاخذوا، حشمنا على رواحنا، حشمنا سكتنا قلت له نقص انتم قايدين واحنا ايش ما خدمتش نعملوا شوف راهو هارون الفاعل. شنو هي هذا الجابون هيك يعمل لي يا ماكينة ما تخدمش وكذا فهمت. جات هي المراة تعمل لي، والا مثلا كي انت تسال واحد على نهج ولا حكاية، هو ماشي على روحه مثلا، نقولوا احنا متقابلين هكا، هو ماشي على روحه مثلا في بسكليت ولا حكاية، تقول له وينك البوسته مثلا وين، يعمل هكايا يهبط من البسكليت ما يقولكش الدولة الثانية على اليمين ويمشي، يمشي معاك، يمشي معاك، تمشي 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 توصل لها البلاصة يقول لك هاي ويمشي يرجع على روحه ويمشي معاك بالكدا راهو معناتها يمشي ثنية يبدل ثنيته جملة ويوريك والله. ومع اما هذه راهي في الاكثرية في اوساكا شفت، مش في طوكيو. في طوكيو ليه؟ خاطر ما نعرفش علاش طوكيو ممكن عندي اكثر. طوكيو تجي تساله على حاجة يعمل لك كي برشا يقول لك ليه ما هكا معناتها ما تحكيش معاه هكا معناتها ليه فهمت. في اوساكا اكثر لا معناها انا ما نحكيش، انا ما نحكيش anglais معناها désolé هذيك يسموها باتسو معناها désolé ما نتعداش. اغرب حاجة صارت لي ما عندهاش برشا، ديما حاجات غريبة تصير لي. مرة طلعت في تاكسي بالرسمي وصلني بحذا الدار باش نهبط من التاكسي انا ما نعرفش سخانه مخرطل شوية فهمت، مش من حاجة سخونة شيري سخانه. خليت كل شيء في التاكسي، خليت التليفون وخليت الستوش وكل شيء وهبطت. المفاتح فوقي، طلعت للدار. يا ربي، جيت نضرب على ستوش ولا الواحد كل شيء، ما نلقى حتى شيء فوقي، فهمت؟ نلقاه مسكين التاكسيس يستنى فيا ويدور ويلوج، ما عرفش هو الدار وين، فهم؟ يدور يلوج عليه، ممكن يجي ربع ساعه، نص ساعه، وهو بالرسمي يلوج عليه. هذه حاجة ما صارتليش، ما عنديش برشا، عندي يجي شهر هكاك. في بلاصة اخرى معناها normal يهزهم المركز. زيزو حكينا. هذه حاب يجيبهم لي هو، فهمت؟ زيزو حكينا فاست تواليت. فصل التواليت. اه، تواليت لازم بالفلس. تقرا. اه، يلزمك formation. فما تكوين مهني تواليت. مش سهلة. والله. بالكتاب وتعمل formation. فيها فلس. تبدا يوظيك واحد ومن بعد يخليك ما وحدك. فماش تواليت عادية معناتها. بالرسمي لين باهي. يسيبك تتوضا وحدك، معناها تعلم. كي تدخل تقعد في التواليت، شنو هو الحس الاول اللي تسمع؟ شنو؟ تسمع حس شلال، برسمي راهو مش بدل. كان باش يغطيو بها السوق من بعد. مش كان فما اخزر اخزر. شفليق. والله تخرج تخرج واحدة صغيرة في التواليت. ها. تنجم تشوفها انت كي تطل، فهمت؟ تخرج تعمل تسيب، تنحي الريحه، فهمت؟ باهي، ومن بعد تختار شنو تحب تغسل، تحب تغسل القدام، تحب تغسل، والله بالحق. والله. اسمع، انا مش قاعد نكذب على العباد، قاعد بص على الراس. اي من تنجم تغسل من القدام، تنجم تغسل من التالي. فيها تنجم فيها تقوي الماء، تحبوا ماء سخون، تحبوا ماء بارد، وتحب ال niveau بتاع الماء قوي ولا ال niveau بتاع الماء ضعيف. أنا ومازال وقتها مازال حطيته علاش قوي لازم على قرايه؟ تحط، تحب المساج ولا ما تحبش بالمساج؟ شنو هي يتكمل. مساج؟ مساج الماء يبدا يطلع. الماء يتعمل لك. باهي باهي، رابع حاجه من بعد، تحب تشيح ولا ما تحبش تشيح؟ فما هواية يخرج بس، والله لاني brushing، يعمل لك brushing. لا، كي يقوم واحد لا لا لا، انا بالرسمي. خلي تعمل لك brushing. قال لك من بعد والله لاني تحب ال plaque ولا إيه؟ تحب ضربه plaque. ولا مش تواليت تاع اوتيل ولا حاجه، تواليت تاع حتى بتاع مترو عادية partout. معناها. هكاك. يخرج الصوت. الكل partout. تعمل ضربه سير معلم. ولا شوية لاك. شوي. وفما تواليتات يتحل وحده، الكرسي يتسكر وحده، معناها شنو انت باش تقوم باش تقعد فما ولا باش الاخرى ترقد. اللي تسخن، هي تسخن. هي سخون، هي بالطبيعة في الشتاء لازم تكون سخونه. قالوا لي تخرج يد تعمل لك هي هكا. لا. لا. بالماء. لا. بالماء. اه، بالماء. لا، بالماء قوية قويه. والله. لا، يد لا. شيء يد. كيما حكيت المغرفه. ما لا لغة يحكي. فهمت شو réputation خذينا بتاع سبع بيس شبطنا معناتها، هاو يد تخرج لك. ما ما فهمتش. فهمتش منها. هكاك ما إيه، صوت العصافر، صوت العصافر. فما تختار الموسيقى اللي فما. انا فما ديما نحط تختار صوت فيها عصافر. موسيقى، يعني. بس كي انت يزفر. حاشاك تبدا توسخ ما باش تديري. باش العباد اللي جنبك ما يعيفوش. مثلا هو قاعد في التواليت ياكل في كاسكروت مثلا، فهمت؟ لا لا. لا لا. فماش اما مثلا هو خويا قاعد يعمل في التليفون اللي قاعد بجنبه. شفليق. انا اعطيت exemple غلط، اما واحد انسان يعمل في التليفون، واحد يعمل في ما نعرفش انا، يحكي، يعمل في live، ما نعرفش عليه. يعمل في live. سبحان الله، ما يحبش الحس، يحطوا لك الشلال، ما تسمع شيء من اللي بجنبك في التواليت هذيك. معناتها انت عندك شلال بجنبك عنده عصافر. ينجم يحط اللي عصافر. بعده عنده قروده par exemple، يبدا هاي اوكي. التواليت حاجة غادي بالرسمي. sacré على اللي يمشي بالرسمي الجابون راهم يعرف. اول حاجة ديما يصور لك التواليت، يقول لك ملا تواليت بالفلس، فهمت؟ معناتها باش داخل تواليت للدار، فما شركة تكلمها تجيب تعمل لك l'installation قريب. كامله، فهمت؟ خريق على خيوط الجمعة. وكذا، فهمتني؟ اليوم والله. تبدا بالبوله، غدوه فهمتني. قال تشيع ويا انا صارت لي غريبة في المكسيك، دخلت تواليت في بلاصة في المكسيك صاحبي، bro، toilette هي تواليت، هما ثلاثة تواليتات بحذا بعض، وتقلقت على الاخر، فهمت؟ toilette bro على اليمين وعلى اليسار ولا على اليسار كهو ضالي، على اليمين اللي هني جويده، اما على اليسار نتاع ال toilette bro هكا bro معناها. شنو؟ هكا فرذاوي كبير. اه، طل عليه السيد اللي قاعد بحذاه. ليه مش اللي بحذايا، معناتها يجي اللي واحد برا، يغسل إيه. يديه يتلفت ايراني معناها. و de temps en temps يدخل الراجل اللي بالتواليت يبدا يطل هكا من والله يبدا يطل ما كالفرذاوي يشوف شكون الداخل. صح مان. والله راني تبعبست في راسي معناها اما apparemment عاملينها على ال sécurité باش واحد يوحل ولا ولا يشوفوكش تعمل شي ولا حاجه. تعملش في حاجة تعملش غادي. في حاجه، صحيح، فهمت؟ يدخل لا مان لا غادي جملة صحيح. حتى في ليه في التواليت. المكسيك ليه يا ودي يدخل يبدا يدور هكا يغزل، يبدا يدور ما كان هذه فرذاوي. انا قلت نبدا قاعد هكا، نبدا نراه في العباد تدخل وتغسل في ايديها، وبعد نراه مشي خذا واحدة. كريتارة. يدي هبلت على اعصابي قعدت، لا لا لا. قال لي انا والله لا تهبط هكاك، ودي على اعصابي ما حملتش. والوحدين عاليين من اللوط. ها؟ نبدا اي ما عالي الواحد. ترى السريول طايح. ترى. السريول كلها طايحة. هذه ايش عنده نايك هذه يا خويا؟ ملا trip لازمتنا هملة يابان. ها؟ على برجولية لازم مرة في حياته، أي إنسان لازم مرة في حياته يمشي مرة يعمل طلة الجابون، برجولية عالمية. قال لي يعملوها بلعاني باش العباد ما تطولش. عندك كلمة تليفون. يفهم شكون يحسب روحه في الدار ويضرب الساعتين. هي بالرسمي كي تدخل تواليت مسكرة ومسقفة وكل تاخذ راحتك. اما غالية قال لك الجابون. ما حكيناش على الغلاس هذه. بالعكس بالعكس. حكينا على الاسوام ترى خويا، قضية كسكروت عادي يشبع كيما عندنا نحن هنا مقلوب. كاسكروت عادي شبعك، نعطيك ماكدونالدز مثلا اللي هو ماكدولي international. ها خاطر هذوكم. تلقاهم الاثنين نفس الاسوام. اي صحيح، طب international. اعطينا كسكروت ياباني. ما عندهمش كسكروت ياباني، ما فماش كسكروت. انا الملاوي. ايه ما عندهمش كسكروت. اي معناها اعطيني حاجة كالمقلوب خويا تشبع، سواء كانت يابانية ولا مش ما يابانية. فما شاورما غالي. شاورما قد شاورما موجود. واحد شاورما يشبع كبير شوي. بقديه 1000 ين بقديه 1000 ين قريب $7 هكاك. 2000. $7 بقداش بالفلوس؟ بالتونسي معناتها 21,000. اي 21 دينار. غالية bro، غالية برشا. اي زايدة 8000 على تونس. انا 8000 نحن علاش؟ مقلوب ب9 ولا ب10. اي كيس ماهيش غالية برشا، بالرسمي ماهيش غالية برشا. par rapport العباد اللي غادي مش غالية. par rapport خاطر باهي سالاريتهم قد ايه اليابانيين؟ تبدا بال seniorité، معناها ديما كي تدخل تخدم من الاول العباد الاكثرية تخلص ما بين اول ما يبداو يخدموا، فهمت، يخلصوا ما بين 1800 2000 انت والخدمة، كان داخل بخدمة مع أي، مع grade. تاخذ $3500 وتبدا تمشي وتزيد كل عام تمشي وتزيد، ça dépend انت وال domaine، ça dépend انت شنو تخدم. يبيع مع السالاريت طالعين. اما السالاريات طالعين وال taxe مع ال salary، ال taxe مثلا انت تخلص في $2000 ال taxe بتاعك صغيرة، انت تخلص في $200,000 ال taxe بتاعك كبيرة. De façon انهم يخلي العباد الكل عايشين نفس ال niveau de vie، فهمت؟ مش كيما في امريكا، تمشي لامريكا تحس فما différence، فهمت؟ تحس فما différence ما بين العباد، تحس فما عباد ما نعرفش انا عايشين في بيفرلي هيلز وفما عباد عايشين مساكن تحت الواحد تحت الانفاق. صحيح. لا في جابون فماش منها برشا هذيك، حتى ال homeless اللي تلقاهم غاديكا يا par choix، بالحق راهو par choix يحبوا يعيشوا homeless، يا عرفتهم اللي يعملوا في كيما نقولوا احنا حاجة contre، معناها ما يحبوش يعيشوا مع ال société، يعيشوا هكاك لبرا. trip هكا. صحيح، ما فماش تفرقه ما بين العباد. لا. قاموا جماعة كل باش نقعد في كرسي. ايه جيجا بحذاك. ترى ترى ترى. شنو هي ابن ماكله يابانية ذوق؟ انا كوشي كاتسو. شنو هي؟ كوشي كاتسو. كوشي كاتسو. كاتزو. كوشي كاتسو ماكله من اوساكا اللي بنينا على الاخر، مقلي، يعملوا كل شيء مقلي. كوشي كوشي كاتسو. كيف تكتب؟ K U S H I كاتسو K كاتسو T S U. كوشي كاتسو. هذا هذه كوشي كاتسو. كوشي كاتسو يعملوها بالجبن، يعملوها بالكروفيت، يعملوها بالدجاج، يعملوها بالعلوش، بالحم، كل شيء. هاي. وكلهم ياكي هذا. كوشي كاتسو. هذا كوشي كاتسو. فما ماكله اسمها كيرو كيزوكو. توري كيزوكو معروف. هاي توري كيزوكو. لا مش ماكله هذيك، brand تاع restaurant معروف هذا. 24. يا متشبعش. لا بنينة على الاخر مش normal. باهي شفهم يا اخي. كوري كيزوكو. حاجات العباد الكل تعرف السوشي واحد. اوكونومياكي. اوه. اوكو. هذا متسمي على اوساكا. هذه تاع اوساكا، هذه من القلب للقلب. اوه بيتزا هي. اومليت. عالمية. لا ماهيش اومليت وماهيش بيتزا، هذا جاي كي البانكيك اما بال seafood ولا باللحم اللي تحب عليه، عالمية زاد بنينة ياسر. جبن هذا. هذاك واحد مايونيز. هذاك بصلي ولا يشتي. هذاك ماهوش بصل، هذاك حوت. سنة حوت طلع هذاك هيك تعمل بصل انت 2015. بصلي ولا يشتي. والله بحال اوه بصل. هي عملتها بالواحد بالهام، اما normalement يتعمل باللحم اللي تحب عليه انت، فهمت؟ صب عليه البصل. عظم معناتها هذاك. هذاك عظم وكرومب Spread وفارينة. okonomiyaki sauce on top with a spoon. بنينه بنينه بنينه، مش normal اوكونومياكي. انا personnellement نحب اوساكا خير من طوكيو برشا. تاكوياكي يا بني. Dry seaweed flakes. راهو البصل اللي يشتح. Green onion. وزول له جوبك فيه يشتح. هذاك البصل، هذاك الاخضر البصل. هاكا يشتح جوبا ريتو. وصلوا يتحرك. هذاك حوت حوت. وعليه يتحرك حي. خاطر لا جويد على الاخر بالسخانه، بال vapeur بتاع السخانه يبدا يتحرك. روزر ولا تزوب برا. باش يبدا يتحرك توا هاك. ايه يتحرك، يقعد يتحرك حتى لين تاكل. Enjoy. ايه يا اخي. Enjoy. ماهيش باش تاكل معناها، هاي باش تاكل. هذيك ال texture نتاعو باهيه زعما. هذاك ما I hope you enjoy this recipe and تاكوياكي جوبا، تاكوياكي بنين برشا. تابن ماكل تاكوياكي هذيا مش عادية صح، متسمي على اوساكا زين. بطاطا. حتى تاع 14 مليون. اي حتى هذيك باهي يا ما طويل برشا، مش بطاطا هذيك الصوص بتاع الكريب صح. هذا في كوريا apparemment. هذيك هاي الصوص الكريب. عادي عادي، هي من اوساكا الماكلة هذيا زاد. صوص الكريب. انا عطيتهم لك الماكلات الكل من صوص اوساكا. الكريب ويحط فيها يد نتاع قرنيط ويزيد عليها الموتزاريلا ويبدا يخدم فيها كيكة صح، ومن بعد يخرجها يزيد عليها les sauces واش الكل. في يقلب فيها ونيك. سنايا سنايا. بين جابوني. يا تاكوياكي. ابن حاجة ابو الجولاي. عالمي. مش عادية. ايش اقعد صافي؟ اقعد على فارس باش يقلب فيها. باش يعمل شربة ماء. السلطان يا ودي، تزغرت على السلطان يا ودي، شبيك شاطر يا ولدي يا فرحة يا ودي، استصفق اعمل حاجة على السلطان يا ولدي. طب باش خرجهم، طب باش خرجهم. منين باش تحط عليهم صوص؟ بنين على الاخر هذوم. راني قلت له الصوص نتاع الكريب وفيهم قرنيط وموتزاريلا. يلا. وبالحاره تتاكل. راه قلت نعطيك حارة تقولوا ليه اعطيني حارتين 8 مثلا. كي المروب هذايا. صح، ويغطس عليهم les sauces. شهي ودينا. تو جات كأنك ها. وعلى فكرة حلال هذوما، علاش حلال؟ خاطر عاملينهم بالقرنيط، ما فيهم حتى شيء، فيهم قرنيط وكاو، فهمت؟ شوفهم في الاخر جوبا. برشا عندهم برشا ماكلات حلال على الاخر في الجو. شوفهم في الاخر جوبا، في الاخر. السوشي par exemple حلال. فكت طلع، فكت طلع والهبط. هكا نظفهم برجولية صناعي طفل هذا. صناعي ياسر. شو كيف خرجهم نظاف. وليه وناضجين. مرة صبري في الدار عملها لنا اقسم بالله. اي والله عملها صبري في الدار. عنده ماكينة عنده ماكينة تاكويات. ما الصوصيات. يا وحط ليه حط ظلفه ياسر. بعد زيد حط الصوص هذيك الصوص تاع كولومياكي، هذيك كيتشاب. هاو البصل يشتح، هاو البصل يشتح باش يبدا يشتح. حوت هذيك هذيك ما عادش تقولها بصلة ما. هاو يشتح ريتو. هاي يبدا كيك ال texture نتاعو زعما هذيك في الفم باهيه، فهمت؟ هي تزوغ بشوية ما تستانس بها. هي بنين ها. بنين، اي بنين ويشبع القرنيط ضربه ضربه هذيك، فهمت؟ وعندهم اللحومات خويا، ياكي نيكو. ياكي نيكو. ياكي نيكو هي نيكو، نيكو معناتها اللحم. نيكو معناتها اللحم. ياكي معناتها حتى نحن مشوي، عندنا فهمت؟ نيكو اللحم زاد. ياكي نيكو. نيكو اللحم زاد. ياكي نيكو. ياكي نيكو، ياكي نيكو يعطيك تشوي وحدك، فهمت؟ هكاك يعطيك مشوى. فما فاز فهمت. هذيك يا صبري. ياكي نيكو وش مع لحظة، لا دخلت تواليت وندخل وريه الفلس، وريه الفلس. الفلس. تعرف تستعملها ما بالفلس. او خرج هذول ما خرج ما عرفش، ما فيهاش اللي فيش اللي تشيح. ما عرفش ذاك الباب. احنا لهنا تسكيل الباب اللي صحيح. ياكي نيكو خويا ذا. هذا صافي عندي السؤال خاطر انا آه. عندي برشا ما مشيتش. هذايا معناها ال type تاع restaurant هذوما عندك ساعة ونص في يديك. هذا عندهم des formules خويا. اكثريتهم هكايا. OK. يعطيك مثلا ساعة ونص، تخلص taux معين، تخلص. تاكل اللحم تاكل قد ما تحب. وتشرب بيرة قد ما تحب. هذيك تنجم تزيد عليها وتشرب في قد ما ساعة تحب. ونص. فما 飲み放題، صلح لي كان غلط. 飲み放題. 飲み放題 وفما 食べ放題. 食べ放題. 食べ放題 تشرب قد ما تحب، و 飲み放題 تاكل قد ما تحب. ايوه يعطيك باربيكيو في طاولة. بالعكس. كل بالعكس. طاولة فيها 食べ放題 كل تاكل. طاولة فيها باربيكيو. فيها باربيكيو، سامحني. يجيب لك النار وكل شيء. فيها ناقوس، كل ما تنزل على الناقوس يعاود يجيب لك اللحم مرة أخرى. ساعة ونص. هي ساعة ونص خاطر يبطل حمشي. ليه هما ساعة ونص، هي الفازة فيش ساعة ونص، اما كي نمشي هنا بصبري يندموا، ما تحس مع ال formule هذي اللي عاملينها، فهمتني؟ خاطر هما ساعة ونص جو يهبط الكيف حيد يبدا كيف، احنا اخويا ندخل السلام عليكم، يمشي. مشينا KFC. إيه، KFC تبي هداي. اضربهم هناكم الدم. مشينا مرة KFC تاكل قد ما تحب بالرسمي. في العالم الوحيدة، سامعني، الوحيدة في العالم. في الجابون. كوبا، في الجابون، في اوساكا. في اوساكا فما واحدة في طوكيو. تفرج كيفاش لف الروز ناي. اي يلفوا بالروز. محمد بنين على الاخر هذاك هو. يا جوب، قلت لك KFC الوحيدة اللي في العالم في اوساكا اللي فيها بوفيه، معناها تاكل قد ما تحب، تخلص سوم معينة وتاكل قد ما بيه تحب. صبري باش نسألك براس امك، فما فازة تعرضني ديما على تيك توك. هكا اللي يبداو قاعدين وفما هكا كلمة يتعدى وهما يبداو ينقروا ينيكوا في الحم. そうめん そうめん اسمه. そうめん. يتعدى そうめん. yes. OME そうめん そうめん noodles هذيك. مش نودلز، الحم ها. هاي هاي. هيا هيا هاي. هذاك يبدا متعدي هو يبدا يلم. تحكي على السوشي انت. تحكي train. تحكي على سوشي. train سوشي هذا زاد كيف يتعدى النودلز هم يبداو ياكلوا فيه. انت تحكي على train سوشي، حط شو اسمه، حط par exemple سوشيرو. نودلز. اكتب سوشيرو. سوشي. سوشيرو سوشيرو. ما سخون هذيك باش تقعد ديما. H رو سوشيرو. سوشيرو. هذاك هاي فوقاني. بالجابون سوشيرو. حط سوشيرو. اي هاكم قاعدين يتعداو ريتهم على اليسار. وين هذه؟ يبداو يتعداو وانت تهز. هذوما شكون ما نعرفهمش. كوب. هاكا كان يتعدى وتهز، فهمت؟ يتعدى اللي تحب وتهز انت اللي يعجبك تهز. ومن بعد يتحاسبوا بالصحن. نصحنا كل فرد سومه فات. ولا تريب. شقال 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 بلا شقال بلا ترجم لنا شقال. هذه ماشي. لا يحكي بالشلحة. يحكي بالدرجة نتاع.